بالساعة هيج، بس احط راسي هيجي قبل اجوا قعدوني. لك بابا، الساعة 8، انت شوكت تنام؟ وراك شغل؟ ايش فيك؟ الساعة 8. طب خلاص، بالحق، اي والله، انا تنام بالثنتين بالليل وانا جاي من 8، خرب بالشغل، اي والله. اوه، او ليش الناس تلوم الناس؟ اها، وشي شعرهم قال طف. ليش الناس تلوم الناس؟ خرب بالحظ. بعلي الصبح اذا ما قعدت، قسما عظما الا موتك تموت، واقول لابوك بالعباس ابو فاضل رايح انا. الحمد لله والشكر. وانا على من اطلع؟ نقوم انام، انا تجي هاي. خرب بالحظ مالي. والله ناشر مقطع جديد، نباع عليه والله. او ليش الناس تلوم الناس؟ بعدك قاعد؟ اليوم عسى اركض اجيب الصندوق. يا ابن الحلال، ايش فيك يا ماما؟ بلقى ايش فيك؟ خاطر الله، انا ما بيه، ما على اقول ما شي ناس قايم اجيب فراش وجه. يا الله، اكو واحد يقدر ينام بهالحال؟ خاطر الله، انا شغل شغل شغل، كله شغل، حياتنا شو تخلص؟ يعني خرب بالحظ، الساعة 7، قاعد اتأخر على الشغل. ولا كم تأخرت على شغلك؟ الساعة 7. هسه هذا شنو جاب لنا؟ هم جيتي، خاطر الله، خاطر الله، هم جيتي، والله ملينا. يلا هاي، قبل اطلع على شغلك وعلى حتى كراماتك، واذا رجعوك موتك تموت يا رايح. بس لا تاخرت. اخوي عامر، اركض، الخطر، الله لا تظلمك. لا يا الله، الله الله الله. تاخرت. هسه هذا حسون وين صار؟ وين صار؟ جا حسون، اجا، خرب. حسون وين صرت؟ ساعة بيش؟ وانت ما لك ساعة استاذ، والله قلت تاخرت، الساعة مالتنا واقفة. خجلني، شو خجلني؟ هسه والله ساعة ما عندي، يلا ساعة 7:30، وين صرت؟ عندنا الساعة. شنو نص ساعة؟ قلت لك ب6 تجي. بس ما احضرنا، ما ابوي ما قعد. مو قلت لك ب6؟ ما قعدنا، تاخرت بالهذا، حتى ريوق ما متريق. ما طول جيت ب7:30، ارجع لي البيت، كمل نومتك بعد لا تجيني. حتى ما له حق انزل، شو ودي البيت؟ كمل بعد نومتك بالبيت عين. والله اشوف واحد غيرك. شنو؟ بطل، ما اريدك تجيني ب7:30، دوامك ب6، تجيني ب7:30. وين الساعة انت؟ وين الساعة؟ هاي ساعة ياتها، هاي ب7. ما فيها مجال؟ ابد ما بي مجال. هاي ركض وين؟ شو اسوي لك؟ ساعة ب7:30. بحظك وبختك، والله عالي. يلا يلا، والله يلا، جايني ب7:30، والله بطران. اذا ما اكسرك تكسر. لا ما بطل، بس اجازه مدى الحياه. ايش فيك؟